سبحان الله سبحان الله سبحان ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة سبحان الله سبحان الله تتنزل نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي ولكم فيها ما تدعون نزلا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الآية بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد سبحان الله سبحان الله الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا
ورسوله النبي الكريم الأمين